Comme jeu اللي دار succès extraordinaire، خاصة في تنزانيا وفي بوروندي، اللي هو ديروا كيما انا. ديروا كيما انا هو الاختصاص تاع باديس، وايضا اكتشاف اخر للاخت ميمي. ceinture noire. انا في هذه عندي حسابك بلي كان راح تلعبي مع واحد. باديس مع العلم انه ما يخلعكش ميمي، عنده danse وحده وحده. لا لا، نبدل. وحده la même. اي ما تزلقش. يخلعك ما والو. انا اختصاص تاعي ارضي زلايقي. تبع معايا دوكا. اليوم بدلنا اليوم les formes شوية باش ما تحسبش، يعني parce que même مراد جعفري tellement جاز عيط لنا في التليفون قال c'est bon يا جماعة انساوني. donc بالتالي اليوم بدلنا les formes والاغاني. انا واجدين la prochaine équipe، قول لي شكون. راني نشوف رابعه، انا جبت الرابعة معاك. رابعه واسلام. لا، رابعه. الرابعة وشكون؟ رابعه واسلام. واسلام. رابعه احوال جوية. انا مع خمسه. بروري. انا راس رابعه وناصر. رابعه وناصر مليحة top. مليحة تجي bien. سينما. هي مع الاول حكاتها لنا. donc بالتالي نبداو. انا واجدين؟ ياه. ابعد. واجدين كمان. يلا زيد. برافو. Il faut saluer bien sûr l'effort extraordinaire تاع ميمي، خاصة كي لعبت russe كي طاحت في استعرب بك خويا. قلت لك عنده deux، عنده زوج يتبدل بهم، ما عندوش بزاف. باديس مليح. لا غير عندي غير ما تزلقش برك. غلب غلب غلب. كنت نربح. غلبت او غلب غلب. غلبت. اخرج اطلع دروج. شفت على الاخر هذيك بصح الله مكره، هذيك صعيبة تقتل الارضية هذيك. شكون اللي تقتل ولا تقتل؟ صعيبة. تقتل. قتلت 60 واحد. سنة تساوي. نبداو deuxième extrait، هيا بعد. سلام يا سلام. مليح هكذا ça donne une idée بلي bien sûr باديس ورابعه يديروا sport sans pitié، ça se voit على باين انا مع ال truc هذا. لا بصح رابعه اللي جات معايا زعما ترقص. مليح. الله يبارك. عطا مليح. جات لاباس. معايا، على بالك. لاباس، لا بصح مليحة الحق. صافي. Tout est grâce à lui en fait. Ah oui. C'est jamais sa faute. محمد. non non، والله ما تشكرينيش بك.